صباح الخير، يا هلا وسهلا ومرحبا، مشتاق لكم. توني قاعد ومروق، بمرنا مطعم ناخذ لنا فطور الخفافي وللرياض ان شاء الله. الشوارع فاضية لان اليوم جمعة ما في المود ماني، وان شاء الله ان ما ننطح الحر. الحين الساعة 8، والله ان في غنى الحر يعني الصدق، لكن ما عليه، نسولف معكم، نصور ونستانس وناخذ علوم بعض وسلامتكم. اليوم وين رايحين؟ مسافرين. إلى وين؟ الرياض إن شاء الله. بسم الله توكلنا على الله. جيت المكان اللي كنت أفطر فيه أيام الدراسة، والله كانت ذكريات جميلة جدا، وكانت في مشاكل وهواش، ويعني في ذكريات واجد. أي أحد من أخوياي اللي بالدراسة بيشوف المقطع ده وبيكتب أي تعليق ينتبه لنفسه، لأن كل المقاطع أي شيء نسويها أصوره. فترى عندي للحين في الذكريات وفي الصندوق الأسود، انتبهوا منه من الآن أقولكم. هذا طلبك جاك من عجائب الحياة الغريبة. في واحد من الربع درى اني مسافر وماسك خط وبمر النفود، قال تكفى يا ابو فهد، والله اني مستحي بطلب حاجة. قلت سب وش سخيف. قال ابي من عندك لمريت النفود تجيب لي كيس تراب، لان والله اني احبك لك. قلت انت صادق مجنون طحنا على راسك. قال والله يا ابو فهد اني صار لي يومين مشتهي تراب، تكفى جيب لي تراب. قلت بس دام الموضوع زي كذا ابشر والله بس يعني. جبت لي كيس جديد، حتى هو يبغى يصور لي مكان التراب نظيف ولا لا. الرجال مهتم بالنظافه الله يستر عليه. هذا مكان التراب طبعا نظيف، ابغى اخليك. بسم الله، اقسم بالله اغرب طلب بحياتي جاني والله. ارده موضوع تافه، تراب بسيطه تراب. حتى هو لو تقول لك التراب ما راح يزعل يعني، لانه هو ياكل تراب اصلا. يكفيك ذا كثير والله. بكتر لك ابشر. بسم الله. وهذا تراب خويي اللي طلبني اياه جبت له. والله اني مزل عليكم انه طالبني يقول جيب لي كيس تراب. خليني بربطه زين عشان ما ينكب. هذا طلبك جاك، بس خلني اوصل الرياض ان شاء الله واسلمك اياه. يا حر التراب حراه شد انه حر يا طبعا. خلني بركب السياره يلا. طبعا انا اعلمكم من الان اني اخلي مسؤوليتي عن كيس التراب، لان موضوعه كبير جدا، وانتم دائما عندكم تحليل منطقي. ابي تحليلكم في الموضوع ده. وش يبي فيه يعني؟ هل هو يطقطق علي او يبيه الامر ثاني؟ والله العظيم اني مستغرب. اول مره تشوفون شخص زي كذا ولا قد شفتوا ناس تاكل تراب؟ الموضوع عجيب جدا، فان شاء الله تعطوني تحليل منطقي شوي ان شاء الله، لان ما في منطقيه الموضوع انا ادري. يا حلوه الرياض حلوه، اشهد اني مرضي عنها. اللهم لك الحمد على السلامه، وبروح لشقتي على طول. حلو شقتي حلوه، عز الله اني من زمان عنها. تخيلوا ان المكيف صار لي 10 ايام وهو مخليه شغال. والله اني مخطئ، لو صار في شيء سبب مشكله كبيره. اي بالله، خليني بنزل اغراضي وضبط اموري. اقول الله يخليكم لي اللي مخويني من الساعه 8 الصبح اللي الى الان. اي لاف يو، وضبطت شغلي واموري زينه والحمد لله على السلامه.